استوطنها أو أول من قام بإعمارها وعاش فيها وأنشأها هو جدي السيد. كفر الباز أقدم من أمريكا يا جماعة، كفر الباز أقدم من أمريكا بكم سنة؟ تخيلوا كفر الباز موجودة قبل أمريكا. عدد سكانها حسب آخر إحصائيات سنة 2006 كان عدد سكانها عمر قرية كفر الباز مركز ديكرنس محافظة الدقهلية جمهورية مصر العربية عمرها. من هذا التاريخ تم تغيير اسم جزيرة اللبن إلى كفر الباز، وطبعا تم تغيير الاسم تكريما لأولاد السيد شبل وهم السيد، لدرجة أنه هو أوصى أنه هو لو مات يتم دفنه في هذه المنطقة اللي هي جزيرة اللبن. وبالفعل اتحققت أمنيته لأنه مات قبل السيد منصور وقبل السيد ناصر، لكنه لم يدفن في جزيرة اللبن، دفن بالقرب منها في منطقة تبعد عن جزيرة اللبن أو كفر الباز حاليا حوالي 3 كيلو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. طبعا في بداية الفيديو ندعو الله جميعا ان ربنا يفك الغمة دي عن الأمة، وإن شاء الله يرجع الحال لأحسن مما كان، وإن شاء الله ربنا ييسر الحال والناس كلها تكون في أحسن وأهنى بال. فيديو اليوم هنتحدث فيه عن تاريخ كفر الباز. كفر الباز ليه يسموها كفر الباز، وإيه الاسم اللي كان قبل ما يطلق عليها كفر الباز. طبعا عنوان الفيديو أنا كاتب قريتي أقدم من أمريكا. طبعا في ناس كتير هتسخر من الاسم، في ناس هتتخيل إنه إحنا بنهرج مش لاقيين كلام نقوله، ما عندناش مواضيع نتكلم عنها أو نتحدث فيها، لكن أنا بقول لهم لا يا جماعة، كفر الباز فعلا أقدم من الولايات المتحدة الأمريكية وأقدم من كتير جدا موجودة على الخريطة الآن. كفر الباز قبل ما يطلق عليها اسم كفر الباز كانت تسمى جزيرة اللبن شرق ريف مصر. كانت تسمى جزيرة اللبن شرق ريف مصر. طبعا كانت منطقة فضاء لا يسكنها أحد وغير عامرة، فجاء أول من استوطنها أو أول من قام بإعمارها وعاش فيها وأنشأها هو جدي السيد شبل. طبعا دي معلومة جديدة اهي. مين السيد شبل؟ السيد شبل هو السيد شبل ابن السيد خلف ابن عطية إلى آخره إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسيد شبل قدم من العراق وكان معه أولاده 3، السيد ناصر الباز القبابي والسيد منصور الباز الأشهب القبابي والسيد يحيى. كانوا 3 نزل مصر قادما من العراق وعاش في هذه الجزيرة. وقتها كان يطلق عليها جزيرة اللبن، لكن لم يسكنها أحد من قبل، كانت أرض فضاء عاش فيها واستوطنها. ومات السيد شبل في هذه المنطقة ودفن بها، لكنه لم يدفن في جزيرة اللبن، دفن بالقرب منها في منطقة تبعد عن جزيرة اللبن أو كفر الباز حاليا حوالي 3 كيلو. طيب بعد كده السيد شبل زي ما ذكرنا كان له 3 أولاد، ناصر ومنصور ويحيى. السيد ناصر والسيد منصور والسيد يحيى. السيد يحيى ما عاش في كفر الباز، ساب البلد وراح هاجر في منطقة أخرى، وطبعا هو جد ناس كتير من حبايبنا من الشرقية، منهم الدكتور عبد الله الباز. أبو عبد الله الباز دكتور محترم وراجل متعمق في الأنساب وفي تاريخ البازات، وراجل نكون له كل الاحترام والتقدير. طيب يعني نفهم من الكلام اللي فات ده هو ان كفر الباز فضل فيها او جزيرة اللبن فضل فيها السيد ناصر والسيد منصور الباز. طبعا ما كانوش 2 بس، كان معاهم ناس كتير من حبايبهم، وطبعا هم كانوا ناس اغنياء جدا، ناس معاهم فلوس، ناس يعني سلاطين زمانهم زي ما بيقولوا، مقتدرين، هاجروا يسافروا يعمروا في أي مكان، ما كانش عندهم مشكلة، وكان كل الكلام ده من أجل خدمة الإسلام. وطبعا هجرتهم من العراق إلى مصر والإقامة في شرق الريف شرق مصر
كان هدفه هو بالدرجة الأولى نشر العلم والتوعية بين كل المسلمين في كل مكان. طبعا بعد موت والدهم السيد شبل، السيد ناصر والسيد منصور عاشوا في جزيرة اللبن ما بين 25 إلى 30 سنة. عاشوا في هذه المنطقة جزيرة اللبن من 25 ل 30 سنة. وطبعا كان فيه واحد سلطان من إمارة مصر كان له وضعه وشأنه في زمنه، كان بيحبهم كتير جدا، وكان مرافقهم في مشوار حياتهم في كل مكان، لدرجة ان هو اوصى ان هو لو مات يتم دفنه في هذه المنطقة اللي هي جزيرة اللبن. وبالفعل اتحققت امنيته، لانه مات قبل السيد منصور وقبل السيد ناصر، والسيد ناصر والسيد منصور قاموا بتنفيذ وصية السلطان قراجة. كان اسم السلطان ده كان اسمه السلطان قراجة. نفذوا الوصية ودفنوه فعلا في جزيرة اللبن. وحتى تاريخنا اللي احنا فيه ده ما زال مقام السيد قراجة موجود إلى يومنا هذا، أو موجود بقايا منه في كفر الباز حاليا. زي ما ذكرنا كان تابع لإمارة مصر، ولكن ليس منسب، ولكنه كان سلطان في عهده. فيه نقطة مهمة، أن السيد ناصر والسيد منصور لما استوطنوا جزيرة اللبن عاشوا زي ما ذكرنا من 25 إلى 30 سنة. بعد كده توفى السيد ناصر الباز القبابي قبل أخيه السيد منصور الباز القبابي بعامين. والسيد ناصر مات وهو عمره 65 سنة. السيد ناصر مات وعمره 65 سنة. طيب، مات السيد منصور. تاريخ موت السيد منصور ده اللي هنبني عليه تاريخ إنشاء كفر الباز، أو تاريخ إطلاق لقب كفر الباز على جزيرة اللبن. طبعا باللي احنا شفناه ده، جزيرة اللبن تم إعمارها واستوطانها قبل موت السيد منصور ب25 سنة. طبعا جزيرة اللبن تم تغيير اسمها بعد موت السيد منصور الباز الأشهب القبابي. وطبعا تاريخ موته، تاريخ الوفاة كان يوم 15 ذي الحجة سنة 672 هجرية. من هذا التاريخ تم تغيير اسم جزيرة اللبن إلى كفر الباز. وطبعا تم تغيير الاسم تكريما لأولاد السيد شبل، وهم السيد ناصر والسيد منصور، وتكريما لهم لأنهم هم من قاموا بتأسيسها، وهم من زرعوا وعمروها وأقاموا فيها دروس للدعوة وإلى آخره. طبعا بعد موت السيد منصور الباز الأشهب القبابي تم تغيير اسم البلد من جزيرة اللبن إلى كفر الباز تكريما لاسم السيد ناصر والسيد منصور الباز، علشان هم اللي أقاموا هذه القرية، وهم من أنشأوها، وهم من عمروها إلى آخره. من التاريخ ده نقدر نحدد تاريخ إطلاق اسم كفر الباز على جزيرة اللبن. بعد موت السيد منصور الباز يوم 15 ذي الحجة سنة 672 هجرية تم إطلاق لقب كفر الباز على جزيرة اللبن. بيوافق التاريخ ده يوم كام؟ يوم 21 يونيو سنة 1274 ميلادية. عاش في القرية في جزيرة اللبن السيد ناصر والسيد منصور. أما السيد يحيى كما ذكرنا فهو ترك القرية وعاش في مكان تاني في الجمهورية، هنذكره إن شاء الله في فيديو آخر لمن يهتم بهذا الأمر. وقلنا إن هم عاشوا في جزيرة اللبن ما بين 25 إلى 30 سنة. طيب، كفر الباز تم تسميتها بعد موت السيد منصور الباز، وعرفنا تاريخ كفر الباز كم سنة من تاريخ موت السيد منصور الباز الأشهب القبابي. طيب، فين بقى أمريكا من هذا الحوار؟ بعد موت السيد منصور هنذكر بقى هو بالتفصيل. بعد موت السيد منصور الباز القبابي أطلق عليها كفر الباز، وذلك كان عام 672 هجرية الموافق 1274. يعني كفر الباز حتى الآن
تاريخ هذه القرية حتى تسجيل هذا الفيديو، حتى تاريخ تسجيل هذا الفيديو تاريخها 746 سنة و10 أيام. حتى الآن عمر قرية كفر الباز مركز ديكرنس محافظة الدقهلية جمهورية مصر العربية عمرها 746 سنة و10 أيام. عدد سكانها حسب آخر إحصائيات سنة 2006 كان عدد سكانها 3452. كان عدد سكان 3452 مقسمين ل 1743 رجل، 1743 رجل، ومنهم 1709 امرأة. 1709 امرأة. مقارنة بين أمريكا وكفر الباز. تاريخ تأسيس كفر الباز 21/6/1274. 21/6/1274. تاريخ تأسيس أمريكا الولايات المتحدة الأمريكية 4/6/1776 ميلادية. طبعا التواريخ دي كلها بالميلادي. عدد سكان كفر الباز زي ما ذكرنا سابقا 3456. ده في تعداد 2006. منهم 1743 رجل و1709 امرأة. عمر كفر الباز حتى تاريخه 746 سنة و10 أيام حتى تسجيل هذا الفيديو. عمر أمريكا 244 سنة و7 أيام حتى تسجيل هذا الفيديو. كفر الباز أقدم من أمريكا يا جماعة. كفر الباز أقدم من أمريكا بكم سنة؟ تخيلوا كفر الباز موجودة قبل أمريكا ب 502 سنة و3 أيام. حتى تاريخ تسجيل هذا الفيديو كفر الباز أقدم من أمريكا ب 502 سنة و3 أيام. يعني كفر الباز موجودة وكانت بتنشر العلم وكانت صاحبة فضل على أجيال كتير قبل ما يتم إنشاء الولايات المتحدة الأمريكية. لا تسخروا ولا تتعجبوا من هذا الفيديو، لكن نحب نوضح بس أن احنا يعني ناس عريقة قوي وناس أصحاب شأن وأصحاب تاريخ، ويا رب يكون الكلام ده استفدتوا منه. وكمان طبعا دي معلومات جديدة أول مرة يعني أتحدى يكون حد ذكرها في أي مكان، في أي مكان، في أي مكان في العالم، في أي مكان على أي شيء في العالم، سواء فيس سواء يوتيوب أي مكان حتى في التلفزيون. هذه يعني المعلومات حصرية ولله الفضل. كفر الباز عمرها 746 سنة. أمريكا عمرها 244 سنة. طبعا كده يبقى أنا كلامي مظبوط ومن حق إن أنا أفتخر وأقول إن أنا أقدم من أمريكا. ما تحولوهاش سياسيا ولا كده، لكن احنا بنقول إن احنا لنا تاريخ ولنا أصول عريقة ضربة في الجذور، في جذور التاريخ. طبعا مقولة الإمام أحمد: خذوا العلم من المحبرة إلى المقبرة. يعني ما فيش حد كبير على العلم، والمفروض الناس كلها تبحث وتدور على أصولها وتاريخها. والحمد لله إن أنا قدرت أوصل لهذه المعلومات، ولكن ما زال البحث جاري عن سر تسمية هذه المنطقة من الريف في شرق مصر جزيرة اللبن. ليه سموها كده؟ إن شاء الله نوصل لمعلومة ونشوف ليه تسمى هذا المكان بجزيرة اللبن. نطلع بقى خلاصة من الفيديو ده بأن كفر الباز من قام بإنشائها وتأسيسها، معلومات لأول مرة أهو، من قام بإنشائها وتأسيسها أبناء السيد شبل ابن السيد خلف ابن السيد عطية، إلى يمتد نسبهم إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومات ودفن بهذه الأرض. أما ابنه السيد منصور والسيد ناصر هم من عمروا هذه المنطقة، وهم من قاموا بإنشائها. وبعد موتهم أطلق على هذه المنطقة جزيرة اللبن، أطلق عليها كفر الباز. حاليا مركز ديكرنس محافظة الدقهلية. وطبعا السيد ناصر والسيد منصور أحفادهم في كفر الباز لا يوجد في أسمائهم لقب باز غير في الجد العشرين. يعني تخيلوا كل أجدادي ما فيش فيهم اسم باز حتى رقم 20. منصور الباز
أو ناصر الباز. يعني اسمي سليمان عبد الفتاح أبو عمر سليمان عمر مصطفى إلى آخره إلى رقم 20، ابن ناصر الباز القبابي، ابن شبل، ابن خلف، ابن عطية، إلى آخره، إلى نسب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. علشان الناس اللي بتقول لك كفر الباز مش عارف إيه، يعني تهدى شوية. وكل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله في فيديو آخر هنجيب معلومات مفيدة وهتكون دقيقة بأمر الله تعالى. أتمنى من الجميع يكون استفادوا، ويا ريت تشيروا الفيديو حتى يصل إلى أكبر عدد ممكن من حبايبنا في كل مكان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.